السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء أنا بئر حباني الله مكانة رفيعة عن بقية الأبار. كانت تمر بي القوافل الآتية من مصر متجهة إلى بلاد الشام والعكس، ولقربي من بعض القرى كنت مكان جذب لأطفالها، حيث يقضون وقتهم في اللعب بجواري، ومن بينهم طفل جميل الوجه كلما شعر بالعطش يتجه إلي مسرعا ليروي ظمأه. كنت أطيل النظر إلى وجهه لأنسى همومي، وتمنيت أن يظل بجواري طوال العمر، ولكن سرعان ما ينتهي وقت اللعب طال غيابه عني، فاشتقت لرؤيته إلى أن وجدته قادما من بعيد مع إخوته، فابتهجت، ولما اقتربوا مني سمعت كبيرهم يقول للآخر: هذه هي البئر. أحسست إنهم يضمرون شرا بعد أن تطاير الشرر من عيونهم. حملوا الطفل وألقوه بداخلي ورحلوا. حمدت الله على هذه العطية، ولكن يا له من مصير. وأخذت أدعو له بالنجاة، وسرعان ما أتت قافلة مصرية أنقذته، حملته ورحلت. لقد نجا، وظللت أنا الشاهد الوحيد على هذه الجريمة. كانت معاكم ضاء حسن.